يا الله، السلام عليكم شباب. فناجز جامبو شباب، فنجز جامبو شباب. الطيور كلها منتجة. شوفوا شباب، هاي افراخ هنا، افراخ كبيرة يعني تطير وتاكل. وهاي افراخ هنا، ذن اثنين هم هنا، ثلاثة، هذا هنا هم واحد، يعني تقريبا بالستة سبع فرخات كبار يطيرن ياكلن، والبقية جواه كله بيض وفرخات. سعر الزوج 25,000 شباب، سعر الزوج الأمية 25,000 والأفراخ 15. أمانة الله الطيور كلها منتجة، وأنا مطلع من عندها هواي فرخات، أنا مطلع من عندها هواي فرخات، خير من الله. هاي الطيور قدامكم، طيور تبزير عراقي منتجة، ما ناقصها أي شي. سعر الزوج 25,000، والأفراخ سعر الزوج 15,000. مكاني بغداد الحسينية مال راشدية. الرقم مالتي راح اخلي لكم اياه بالوصف، اللي يحب يشتري يتصل علي وان شاء الله ما اقصر وياه.